يا ابن الوجود، كيف نسيت عيوب نفسك واشتغلت بعيوب عبادي؟ من كان على ذلك فعليه لعنة من يا ابن الروح. لا تفتخر عن مسكين بافتخار نفسك، لأني أمشي قدامه وأراك في سوء حالك، وألعن عليك الذي ابن الإنسان. لا تتعدى عن حدك ولا تدعي ما لا ينبغي لغيرك. أسجد لطلعة ربك ذو القدرة والإقدار من العماء. أدعوك إلى البقاء وأنت تبتغي الفناء. بما أردت عما نحب وأقبلت إلى الموت يا ابن الروح. خلقتك عاليا، جعلت نفسك دانية، فصعد إلى ما خلقت له من البشر. قدرت لك من شجر الأبهى الفواكه الأصفى، كيف أعرضت عنه ورضيت بالذي هو أدنى؟ فارجع إلى ما هو خير لك في الأفق الأعلى يا ابن الروح. حق عليك كبير لا ينسى، وفضل بك عظيم لا يخشى، وحبي فيك موجود لا يغطى، ونور لك مشهود لا يفقد من المنظر الأعلى.